السلام عليكم إخواني أخواتي. إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا درس جديد من دروس الفوتوشوب، وهذا الدرس غادي يكون حول فوتوشوب وكيفية التعامل مع فوتوشوب. يعني نحاول نشرح لكم فوتوشوب بطريقة سهلة، وكيفاش نفتحوا ان فيشي وكيفاش نتعاملوا مع لي زوتي ديالو ولا باغ دي زوتي، كلها نحاول نشرحوها بطريقة مبسطة. دونك نتوكلوا على الله ونفتحوا فوتوشوب سي سي. دونك فوالا، بحال اللي قلت لكم في لو ديبار غادي نحاول نشرح لكم فوتوشوب، كيفية التعامل مع فوتوشوب بطريقة سهلة وواضحة. يعني اي واحد يشوف غادي هذا الدرس غادي يجيه فوتوشوب سهل، ما غاديش يكون صعيب. المهم اللي نبغي ننصحكم انكم قبل ما نبداو في الدرس ان شاء الله نبغيكم توجدوا واحد لاجوندا والستيلو كومسا باش تسجلوا معايا كاع لي راكورسي اي لي السميات ديال بعض لي زوتي باش كومسا نحفظوهم ونعرفوا نتعاملوا بهم. داكوغ. دونك اول مرحله غادي نحاولوا نفتحوا ان نوفو بلان دو طرافاي، نديروا فيشي نوفو. وهاد لو بلان دو طرافاي باش نفتحوه خصنا نمشيو نكليكيو على بابي فورما انترناسيونال. فوالا، وهنا تيعطيني لي ديفيرون تيب دو تاي، لي ميزور اللي بغيت. حنا باغ اكزومبل غادي ناخدو فورما A3 ونديرها 11 سنتيمتر. داكوغ. ونخليو بيكسل بار بوس افيك 300 pixels par pouce la résolution, et غادي نديرو CMGN, c'est la résolution, c'est les modes colorimétriques pour l'impression. لكننا غادي نصيفطو ان فيشي للويب نخدمو avec les couleurs RVB. D'accord. Donc voilà, نخليوها en CMGN. Et pour la résolution لكننا نصيفطوه l'impression تنخدمو avec la résolution 300. إلا كان يمشي لافيشاج في لو سيت ويب غادي نخدمو افيك لا ريزوليسيون 72. دونك حنا نخليوه في 300 بيكسل بار بوس. دونك هنايا غنخليوه سون تيتر، حنا غنديرو جوست ان بلان دو طرافاي اللي غادي نخدمو فيه ونشرحو فيه لي زوتي ديال فوتوشوب كيفاش نتعاملو معاهم بطريقه سهله وواضحه. دونك بسم الله توكلوا على الله. فوالا، نوفو دوكيمون. دونك اول ما تلاحظوا انه عطاني لو بلان دو طرافاي اون فورما بورتري. بار اكزومبل انا بغيتو اون فورما بيزاج، ماشي مشكل، غادي نمشيو لهنا ايماج، روتاسيون دو ليماج، ونكليكي على 90 c'est-à-dire degrés. Voilà. Donc pour faire le zoom en avant, c'est-à-dire CTRL plus, et le zoom en arrière, CTRL moins. CTRL plus et CTRL moins. D'accord. CTRL plus. Donc c'est le plan de travail de Photoshop. D'accord. Donc هنايا تنشوفوا les menus. هاد les menus راهم فيهم واحد المجموعه ديال لي زيليمون اللي غادي نخدموا بهم ان شاء الله في لي زيكزامبل اللي جايين. دونك هنا هذا خاص بلي كالك، هذا خاص بلو تكست، هذا بور لا سيليكسيون، هنايا لي فيلتر الفورما 3 دي، l'affichage, les fenêtres, les différents types de palettes et la barre des outils. Donc la barre des outils, c'est outil prédéfini, d'accord. Ou les palettes. Donc palette nuancier, palette couche, couleur, calque et ainsi de suite. D'accord. Donc c'est la barre des options ou bien la barre de contrôle. La barre de contrôle, il change selon les outils اللي غادي نتعاملوا معاهم. Par exemple خديت l'outil texte, il a changé. خديت le pinceau, la même chose, il change. L'outil de sélection, il change. D'accord. Donc بحال اللي قلت لكم il change selon les outils اللي غنخدموا بهم. D'accord. هذا c'est l'outil de déplacement. غادي نشوفوا ان شاء الله التعامل كيفاش غادي نديروا معاه. هنايا عندي لي باليت. هاد لي باليت ها هما كاين هاد لي دو بيتي تريونغل يمكن لي نفتحهم ونشوف لو طرافاي لي زيليمون اللي فيهم، او بيان يمكن لي نجمعهم سو فورم ديكون بحال هكا. داكوغ.
Alors, en général, c'est l'espace de travail les indispensables, الأساسيات ديال فوتوشوب اللي هما هادو. هنايا تلقاو plusieurs espaces de travail على حسب لو besoin. إلا كنت غادي نخدم les éléments de photographie là, ou bien نخدم البانتور, donc l'espace de travail il change على حسب هاد les différents types d'espace. هنايا اول ما غادي نبداو فوتوشوب اللي انا تعتبرها درس خاص بلي ديبيتون هما لي انديسبونسابل. وهنا باغ اكزومبل انايا فتحت لا باليت كالك ولا خدم شي واحد قبل مني في البيسي وسدها باليت كوش حتى هي وسدها وباليت تراسي وسدها. الوغ نورمالمون باش يمكن لي نعاود نجبدهم هما كاينين عندي هنايا فينيتر باغ اكزومبل الكالك ها هما تيرجعوا ليا كلهم عندي هنايا مي ما تيردهمليش في لومبلاسمون انيسيال ديالهم. انايا باش يمكن لي نحطهم في لومبلاسمون ديالهم تنمشي تندير رينيسياليزي لي زانديسبونسابل فوالا وترد ليا لي باليت ها هما هادو اللي كنت سديت قبيله لا باليت كالك كوش اي تراسي. داكوغ دونك هادوك بحال اللي لاحظتيو ليسباس دو طرافاي تيعطيني لا باغ دي زوتي اون سول كولون يمكن لي نجمعها سيغ دو كولون فوالا هكذا تيبانو ليا واضحين. وهادو تا هما تياخدو لي شويه من ليسباس دو طرافاي ديالي تنجمعهم سيغ دو كولون. الا كنت الناس اللي باقيين ديبيتون مازال ما حافظهمش مزيان يمكن لي نخليهم مفتوحين ها هما لي باليت هادو يسون ريغروبي هنايا كالك كوش اي تراسي. دونك هادو كلهم ان شاء الله نتعاملوا معاهم من خلال لي طرافو اللي غادي نديرو من بعد ان شاء الله. لا باليت نيونسيي اي لا باليت كوش. هنا لا باليت هيستوريك حتى هي غادي نشوفوا كيفاش نتعاملوا معها. وهنايا لي بروبريتي دو شاك باليت غادي ندخل فيها ان شاء الله. اوكي دونك هنايا لي زانديسبونسابل هنا لا بغيت هاد لو بلان دو طرافاي باغ اكزومبل انا غادي نمشي نجبد واحد ديسباس دو طرافاي غادي نسميه بالاسم ديالي باش غادي يكون سهل من بعد نبقى نجبدو كل ما بغيت نتعامل به. دونك اول حاجه غادي نمشيو نديرو هنايا نوفيل اسباس دو طرافاي مي قبل بغيت نجبد واحد لا باليت كاركتير باغ اكزومبل فينيتر نمشيو هنايا فينيتر كاركتير ها هي فوالا ونحطها هنايا. وهنايا غندير نوفيل اسباس دو طرافاي. هاد نوفيل اسباس دو طرافاي غادي نسميه بمون نون غادي ندير باغ اكزومبل دونك سعيد برو سعيد برو ونسجلو انجستري فوالا هو عطاني لو نون ديالو هنايا. داكوغ سي باغ اكزومبل انايا هاد لي باليت كلهم تبدلو لومبلاسمون ديالهم ولا باغ اكزومبل كيلكان جا وسد ليا لي باليت كاملين بحال هاد الشكل هكذا. داكوغ يمكن لي انا نجي وندير رينيسياليزي سعيد برو وترد لي باليت كما هما باغ اكزومبل باليت كاركتير اللي عاد رديتها فيها اولا نمشي ندير لي زانديسبونسابل ونديرو رينيسياليزي لي زانديسبونسابل فوالا اوردهم ليا كيف ما هما. غنجي لهنايا ونجمع هادي وندير هادي سور دو كولون مي باليت كاركتير ما عنديش غادي نمشي نفتح لو بلان دو طرافاي اولا ليسباس دو طرافاي ديالي انايا اللي هو لو نون ديالو هو تيتسجل عندي هنايا دونك سعيد برو فوالا وندير رينيسياليزي وتيعطيني هادوك لي باليت كاركتير و باراغراف في هاد لوندروا. داكوغ لا باليت لا بلوز امبورطونت دون فوتوشوب سي لا باليت كالك هي هادي. دونك لا باليت كالك هي اللي غادي هي المحور ديال فوتوشوب وهو باش نتعاملوا بزاف يعني اي طرافاي خصني نديرو ان كالك باش كوم سا لا بغيت نديبلاسي ولا بغيت نشونجي خصني ضروري ندير ان كالك. دونك كومون كريي ان كالك نجي لهنايا فوالا ويعطيني واحد لانفوبول كريي ان كالك. هادوك لي زانفوبول عفاكم il faut les lire et les retenir فوالا او عطاني ان نوفو كالك وهاد لو نوفو كالك تيكون ترونسبارون لاحظتيو فيه هاد لي داميي دو ترونسبارونس اللي هما اون غري اون بلون يعني ما فيه حتى شي كولور. يمكن لي نحط فيه واحد لا فورم غادي نديرو دابا اون فورم رابيدمون ومن بعد نرجعو نشرحوهم فوالا بحال هكذا. فوالا لوتي دو ديبلاسمون كيف قلت لكم لي بروبريتي دو شاك اوتي غادي نخدم به ها هو عطاها ليا فهاد لو نوفو كالك يمكن لي نديبلاسيها. داكوغ
Alors, دائما وبغيت نعاود نكري un nouveau calque, créer plusieurs calques selon le besoin. On va les supprimer, bouton supprimer. Alors باش نسوبريميهم تيمكن ليا soit نسيليكسيوني ونكليكي في هاد la poubelle, je le supprime, ou bien تيمكن ليا نشد هاد لو calque اللي بغيت نسوبريمي ونغليسي sur la poubelle comme ça. D'accord? Donc pour faire un nouveau calque, c'est comme ça. Ou pour les supprimer, c'est comme ça. ولكن pour éviter هذه يمكن ليا نستعملها. Alors يمكن ليا نستعمل le bouton supprimer. وأنا supprimément d'une manière rapide. D'accord? Donc هنايا par exemple غادي نمشيو نimporter des images. نمشيو نimporter des images. نديرو fichier importer. Voilà, on va importer cette image. Voilà. Et pour valider l'importation ديالها تنكليكي على هاد الفي هادي. On va importer une autre image. لاحظتوا بأن chaque image تنimporter تتخرج في un calque à part. غنديرو fichier عاوتاني importer une autre image, par exemple هادي. Voilà. نكبرها شوية avec shift بطبيعة الحال. Donc shift باش نصمت دي فورماج ديال ليماج. D'accord? ونعاود ندير fichier importer troisième image. Voilà, importer. نكبرها avec shift لأن إلا ما كبرتهاش بشيفت غادي ديفورما. دونك في هذه الحالة ضروري خصني نبرك على shift باش يكبرها ليا d'une manière proportionnelle. بحال هكا. Et je valide avec entrée l'importation ديالها. لاحظتوا معايا بأن هاد غنحاول ندير لا ديسبوزيسيون ديالهم بحال هاد الشكل هكذا وهادي هكذا وهادي هكذا. دونك هنايا شكون اللي تيساعدني باش نديبلاصا بين ايماج و ايماج. لاحظتوا اي ايماج كليكيت عليها تديبلاصا ليا في هنايا لا سيليكسيون ديال لو كالك ديالها ديريكتومون باسكو انا مكوشي هنايا سيليكسيون اوتوماتيك. انا داير اون سيليكسيون اوتوماتيك هي اللي تساعدني في لو ديبلاسمون بين ايماج و ايماج. داكوغ. دونك سي باغ اكزومبل ديكوشيت هادي وبغيت نسيليكسيوني اون ايماج ما تسيليكسيوناش ليا خصني ضروري نمشي نكليكي في ليماج ديالها. هاني يمكن ليا نديبلاسيها. دونك انا مسيليكسيوني هاد ليماج هي اللي تديبلاسا. هادي بغيتها باغ اكزومبل نمشي لهنايا وباش يمكن ليا نلوكاليزيها ونعرف شنو كاين عندي هنايا في هاد لا سيليكسيون افيك لوي. دونك هاد لوي اللي عندي سوا ماسكي ليماج سوا افيشي ليماج تتساعدني باش نماسكي ولا نافيشي ليماج. غنجي لهادي باغ اكزومبل نتاكد منها. فوالا هذه هي ليماج اللي انا واقف عليها يمكن لي عاد نديبلاسيها. مي بور ايفيتي هاد لو فاي فيان بين لي زيماج اي لي كالك ديالي تنمشي لهنايا جاكتيف لا سيليكسيون اوتوماتيك. دونك تكون عندي التنقل بين لي زيماج ديالي فاسيل. داكوغ. الوغ بالنسبه لي كالك باغ اكزومبل انا بغيت هاد ليماج هي اللي تكون اون بروميي بلون. دونك هاد لاحظتوا هاد ليماج هي اللي تتبان اون اي بلون. هاد لو بلون تابعوا هاد لو بلون هذه هي اللي حاليا اون بروميي بلون هي هذه. داكوغ. انا باغ اكزومبل بغيت هاد ليماج هي اللي تكون اون بروميي بلون غنسيليكسيونيها ونغليسيها فيغ لو بروميي بلون. فوالا هي ولات هي اللي اون بروميي بلون بارابور لي زيماج ديالي. داكوغ. سي باغ اكزومبل انا هاد ليماج جاتني في لاطاي ديالها كبيره alors باش يمكن لي نصغر ليها من لاطاي ديالها j'active la transformation. La transformation le raccourci ديالها سي كونترول تي. مي تندير كونترول تي تعطيني هاد لي بواني ونبرك على شيفت ونجي نصغر بحال هاد الشكل هكذا. داكوغ. وباش نفاليدي لا ترانسفورماسيون ديالي تنكليكي على هادي. فوالا. دونك هنايا هادي باغ اكزومبل هادي بغيت نكبرها كونترول تي. هاد كونترول تي ها هي كاينه عندي هنايا في ايديسيون ترانسفورماسيون مانيوال كونترول تي. فوالا ترانسفورماسيون مانيوال كونترول تي ونجي لهنايا ونكبرها افيك شيفت اي جو فاليد ما ترانسفورماسيون اون تابون اونتري. فوالا ها لي زيماج ديالي سون بيان بلاسي. تيمكن ليا نديبلاسي هاد ليماج عندي هنايا
هذه باغ اكزومبل ديبلاسها في هذا لوندروا. هذه باغ اكزومبل فوالا نخليها في هذه لا بوزيسيون وبغيت نزيد لهم واحد لو تكست. الوغ هنايا يمكن لي ناخذ لوتي تكست فوالا ونجي ونكليكي هنايا اورانج باغ اكزومبل ولا نديرو جو كليك. لاحظوا معايا il va créer son propre calque. هنا لا طاي ديالو هاي تتبان في 36 غادي نمشي نديرها في لا طاي 72 باغ اكزومبل ونديرو فوتوشوب. فوالا فوتوشوب فوالا داكوغ. لا بغيت نكبر نزيد ليها في لاطاي ديال الكاركتير ديالها عندي باليت كاركتير ها هي ونمشي نزيد ليها في لاطاي. الا جيت لهنايا يمكن لي نكليكي ونكبر ليها في لاطاي ديالها بحال هكا. فوالا دونك سي باغ اكزومبل انا عندي نفتح لا باليت كالك ديالي بغيت نسيليكسيونيها وبغيت لا باغ ديال لو تكست طلع لي هنايا. لا باغ دي زوبسيون ديال لو تكست طلع عندي هنايا. خصني نمشي ندير لها واحد لا سيليكسيون. باش نديرها لا سيليكسيون ماشي ضروري ناخذ تي ونجي ندير لها الطريقه هكذا نو. عفاكم من الاحسن واحسن طريقه هي ندير دوبل كليك على التي وهنا تطلع لي لا باغ دي زوبسيون. تيمكن لي هنايا سوا نعزل لي ميزور ديالي هنايا سوا نجي فوق هاد التي ونكليكي. الا مشيت ادروات انا اوغمونتي لا طاي ولا مشيت اغوش نديميني لا طاي ديال لو تكست ديالي. هنا يمكن لي نعزل لو تيب دو بوليس اللي بغيت باغ اكزومبل نمشي نعزلو اغيير باغ اكزومبل. وهنايا نقدر نعزل واش ايطاليك ولا بولد ايطاليك على حسب لو بيزوان. لا بغيت نشونجي لي كولور ديالها نمشي لهنايا نعزل باغ اكزومبل لا كولور روج. فوالا هو كان في لو نوار ويولي بلو روج. فوالا ها لو تكست ديالي داكوغ. دونك هنا بالنسبه لي زوتي ديال لو تكست مازال ان شاء الله غنخدموا بهم في دوطخ زيكزامبل. حنا حاليا هاد لو كور راه خاص غير بلي ديبيوتون اللي باغيين يفهموا كيفيه التعامل مع فوتوشوب بطريقه سهله. دونك هنا هضرنا على لي زيماج هون بلاسمون ديال لي زيماج في لي كالك ديالهم. يمكن لي نغونوميهم هاد لي زيماج باغ اكزومبل نمشي نكليكي في هادي غنسميها باغ اكزومبل نغونومي لو كالك ديالها نسميها اورانج. فوالا اورانج. وهنايا هاد ليماج ديالي اللي هي هادي نسميها بوم باغ اكزومبل. فوالا وهادي نسميها باغ اكزومبل هي بوم. فوالا نزيد لها دو باغ اكزومبل. دونك لا لاحظتيو هنايا على الاقل تنولي نعرف لو كالك ديالي والسميه ديالو. يمكن لي نقول باغ اكزومبل هاد اورانج بغيتها تكون اون بروميي بلان نمشي نجليسي عليها ونجليسيها كوم سا او دوسو ديال لي بوم. فوالا اوكي. دونك اول حاجه دونك هو التعامل مع لي زيماج ديالنا ولو تكست ديالنا. اوكي دونك غادي نمشيو نتعاملوا مع لي فورم. كيفاش نتعامل مع لي فورم دون فوتوشوب؟ اون فا سوبريمي هاد لي كالك supprimer le texte. يمكن لي نجلسيها بحال اللي قلت لكم لا ميثود دو سوبريسيون سور لا بوبيل وانا سوبريميتهم. دونك هنايا لا بغيت انولي هاد لي سوبريسيون اللي درت تندير كونترول زد تطرد ليا غير اكسيون وحده. كونترول زد تتعاود تمشي ولكن الا درت كونترول الت زد يمكن لي رد لي زيماج كاملين يعني يمكن لي نرجع حتى ل 20 روتور. ولكن يمكن لي نزيد في هاد لي روتور نرجع نمشي للبريفيرونس ويمكن لي نزيد في لو نومبر ديال لي زانيولاسيون. يمكن لي نوصل حتى ل 40 حتى ل 50 حتى ل 60 ابري غنشوفوا هاد المساله هادي في ان اوتر كور ديال لي زانيولاسيون. داكور باغ اكزومبل انايا هنايا انيليت هادو دونك بغيت نديبلاسيهم. سي افيك لوتي دو ديبلاسمون هذا هو اللي تيساعدني باش نديبلاسي شاك ايماج في لوندغوا فوليو. داكوغ هادي عندي لا كونترول تي باش نصغر في لا طاي ديالها ونجيبها في هاد لوندغوا باغ اكزومبل اي جو فاليد افيك اونتري. لا ميم شوز هاد ليماج فوالا بغيتها تكون اون برومي بلان نطلعها فوق هاد لو كالك ديال لي زيماج وندير كونترول تي ونصغرها افيك شيفت.
Voilà, on dit le montage ديالي. Le texte نكليكي عليه حتى هو puisque la sélection automatique active يمكن ليا حتى هي نديبلاسيها في لوندغوا وهكذا تنبدا نوجد لي زافيش ديالي لي فلاير ديالي لي كارت دو فيزيت et ainsi de suite. وان شاء الله نديرو des exemples de pratique في هذا le sens هذا ان شاء الله. D'accord? Donc كيف قلنا on va les supprimer avec le bouton supprimer. وعندنا l'outil de sélection هذا l'outil de sélection تنوجدو باش ندير فيه واحد لا كولور. باغ اكزومبل هاد لوتي دو سيليكسيون تيكون فيد ما فيه حتى شي حاجه. انا وجدت هاد لوتي دو سيليكسيون مي لا بغيت نكولوريه نمشي نوجد لا كولور ديالي تنكليكي في لا كولور ديال برومي بلون نوجد هاد لا كولور روج. فوالا الوغ بور رومبليغ هاد لا سيليكسيون تناخد هنايا لوتي بو دو بانتور و جو كليك و تيسيليكسيوني ليا هذا. Mais la bête نحيد هاد la sélection CTRL D pour désélectionner. ولكن la bête déplacer هاد le rectangle rouge impossible de déplacer parce que درتو ما درتوش في un nouveau calque بوحديتو. Donc impossible de déplacer parce que هاد l'arrière plan ديالي فيه هاد لو كادنا هاد القفل اللي عندي هنايا تيمنعني اني نديبلاسي اي حاجه. داكوغ دونك ولكن هنا اللي بغيت نقول لكم واللي بغيت نشير ليه وان خاص اي سيليكسيون وجدتها خصني ندير ليها نوفو كالك باش يمكن نحط فيها لو ريكتونغل. انا اكسبري درت هذه العمليه باش تشوفوا. دونك كونترول الت زد جانيل ها هي لا سيليكسيون ديالي الي فيد مازال ما فيها حتى شي كولور. غادي نمشي ندير ليها نوفو كالك وغادي ندير لو بو. الوغ باش يمكن لي ناخذ هاد لو بو دو بانتور شاك فوا بقى فاي فيان كاين واحد لو راكورسي جانيل هاد لاكسيون كونترول زد اللي هي pour remplir avec la couleur ديال premier plan تندير alt supprimer. d'accord غادي نمشي نديرو une autre couleur في l'arrière plan ندير لو بلو. alors لا بغيت نعمر بلا كولور ديال l'arrière plan هاد لا فورم وانتم لاحظتوا معايا درتها في ان اوتر كالك يمكن لي نديبلاسيها. نهضروا على هاد البرومي بلون l'arrière plan لا درت كونترول supprimer je remplis avec la couleur de l'arrière-plan. Ou la direct Alt, supprimer la couleur du premier plan. D'accord? Contrôle, supprimer la couleur de l'arrière-plan. Alt, supprimer la couleur du premier plan. Donc, on va de la sélection. Je clique sur l'outil de déplacement. De la sélection, c'est CTRL D. La sélection. Désélectionner, CTRL D. D'accord? عندنا لو راكورسي ديالها بلا ما نحتاجو نمشيو لهنايا نديرو كونترول دي. فوالا دونك كونترول دي. دابا تيمكن ليا نديبلاسي لو ريكتونغ ديالي على حسب لو بوزوان ديالي. داكوغ وهنايا لي زوتي دو سيليكسيون كاين ريكتونغ كاين اوتي اليبس نتراسي اون اوت فورم اليبس بحال هكذا كيف قلنا سابقا. غادي نمشي ندير ليها نوفو كالك. داكوغ je vais la remplir avec la couleur de l'arrière-plan, les contrôle supprimer. Je vais désélectionner CTRL D. L'outil de déplacement. Voilà, tu me déplacer la forme d'Yeli. L'outil de sélection automatique active. Donc, أي forme cliquez sur l'IA. Tu me sélectionner automatiquement le calque d'Yela on déplacer. بغيت par exemple le rectangle rouge يجي au-dessus ديال هاد لا فورم ديالي غنمشي نكليكي عليه ونجليسيه كوم سا تيبان لي واحد لو تري بلون عاد جولاج وتيولي au-dessus ديال لا فورم ديالي. دونك لاحظتوا هاد لي فورم وجدتهم avec l'outil de sélection ولكن خصني ضروري نبريباري ليهم لو نوفو كالك ديالهم. داكوغ دابا نخدموا هاد لي فورم ديالنا مي avec les formes اللي هما هادو اوتي ريكتانغل وكاين بليزيور فورم. هنا تندير واحد لو كليك مانتيان باش يدخلني بليزيور فورم. جو في سوبريمي هاد لي كالك ولاحظوا معايا هنايا كاين دوفون هاد قدام هاد لي زوتي داكوغ كاين واحد لو بيتي تريونغل. ها فوالا لاحظتوه معايا كاين ان بيتي تريونغل. كيسكو سا فو دير هذاك لو بيتي تريونغل؟ سا فو دير il y a d'autres outils cachés derrière. دونك باش يمكن لي ندخل ليهم تندير واحد لو كليك مانتيان تبقى بالك هكذا
خلي بالك وندخل ونزل لوتي اللي بغيت ريكتونغل، بغيت اوتي إليبس، هو اللي تيبقى يبان في الواجهه عندي هنايا. وهنايا عندي واحد لوبسيون كاينه فون وكاين تراسي وكاين بيكسل. غادي نحاولوا نشرحوهم بثلاثه لان مهمين نكونوا عارفين هادوك لي تخوا زوبسيون مهمين. الوغ فورم تعطيني نوجد لا كولور ديال لو فون ونوجد لو كونتور. ها هو الكونتور، ها هو ديال لي با دو كونتور. نمشي نوجد واحد لا كولور اون فير، ناخذ هاد لو فير، وهنايا لا طاي ديال لو كونتور ديالي داكوغ. وهنايا نخليها فورم ونجي نطراسي لا فورم ديالي وشوا بحال هكا. لاحظتوا معايا عطاتني لي بروبريتي، دائما تعطيني لي بروبريتي ديالهم. عطاتني لا فورم ديالي، ولكن هنايا لاحظتوا معايا جي با بريباري نوفو كالك. جو ريبيت دونك جو في سوبريمي هاد لو كالك. ها هو ما كاينش عندي ان كالك فيد هنايا. يعني الاهميه ديال لي فورم انها هي تتبريباري سون بروبر كالك. ناخذ هنايا فورم ريكتونغل باغ اكزومبل، ها هي فورم ريكتونغل افيك لي ميم كولور اون تراسي. عرفتوا ها هو تعطيني باش شونجي لو فون لو كونتور لي ديفيرون تيب اي لا تاي. فوالا ها هو il a préparé son propre calque. on déplacer فين ما بغيت ديك الساعه. دونك نمشيو ناخذ اوتور فورم إليبس، نمشي نشونجي لا كولور ديالو. هنا ناخذ لو بلو وناخذ في الكونتور ديالو لو روج. فوالا دونك هنايا قبل جو دوا افون دو فيغ هاد لي شونجمون، حيت انا جي شونجي في لو موديل ديالي، خصني نطراسيه افون. وهنا تيمكن لي ندير لي شونجمون باسكو وجدت لا فورم ديالي، عاد ندير لو شونجمون. فوالا هذا سي لو كونتور وندير ليه لا كولور روج ولا لا كولور اون نوار كوم سا، ونزيد في لا تاي. داكوغ. وهنا لاحظتيو لو كونتور ديالي راه تيبان ا لانتيريور. هنايا تيمكن لي نشونجي واش ا لانتيريور ولا ا ليكستيريور. هما لي فورم ديالي هنايا. لا بغيتو هنايا سي لانتيريور، هنايا اونتر لانتيريور و ليكستيريور هو دايز لو تري في الوسط، وهنايا فيغ ليكستيريور. دونك ما ندخلوش في هاد لو ديتاي بزاف سينو الفيديو غيولي طويل عندنا بزاف. دونك نحاول جوست نشرحو كومون ترافاي افيك هاد لي فورم. نمشيو ناخدو اون اوتر فورم نطراسيها. هنا لاحظتيو بان من طراسيتها خرجت لي على لو بلون دو ترافاي. باش يمكن لي نردها لو بلون دو ترافاي وانا باقي شاد بلا سوري، تنكليك على بار ديسباس ونجليسيها كوم سا. فوالا فوالا ونمشي دابا نشونجي ليها لا كولور ديالها، ندير لو فون ديالها بلو فير اي لو كونتور ديالها نديرو بهاد الموف هذا. فوالا دونك هنايا لوتي دو ديبلاسمون يمكن لي نديبلاسي هاد لي فون ديالي. عرفتيو اللي تنكليك عليها تيتسيليكسيوني لو كالك ديالها. نتوما هادي وهادي وهادي. سي باغ اكزومبل انا بغيت هاد لو ريكتونغل روج غادي نمشي نجليسيه ونجليسيه فيغ لو بروميير بلان. داكوغ. دونك هادو لاحظتيو بان خدمتهم افيك لوبسيون فورم. لوبسيون فورم داكوغ. غنسوبريمي هاد لي كالك، جو في لي سيليكسيوني توس كوم سا وندير بوطون سوبريمي تيتسوبريمو كلهم. داكوغ. كونترول زد. جو ريبيت هاد لاكسيون. دونك اولا تنسيليكسيوني هاد لو كالك وتنبرك على شيفت ونمشي نكليكي على لو ديرني كالك اللي بغيت نسوبريمي حتى هو، ونكليكي على لو بوطون سوبريمي كوم سا تيتسوبريمو كلهم اون ميم طون. هاد المره نمشيو ناخدو لوبسيون ريكتونغل افيك لوبسيون تراسي. الوغ ملي تندير لوبسيون تراسي، هاد لوبسيون تراسي حتى هي مهمه بزاف، غنطراسيها. لوبسيون تراسي تعطيني لي بوين دونكراج، يمكن ليا نوجد لا فورم ديالي افون ما ناكتيفي. دونك نمشي هنايا نديبلاسي لا فورم ديالي بحال الشكل هكذا، ولا خديت هنا سي لا فليش نوار ولا خديت لا فليش بلونش، يمكن لي نسيليكسيوني هاد لو بوين ونديبلاسيه بحال هاد الشكل هكذا. تنوجد وي تنوجد لا فورم ديالي، وهنايا غادي ناكتيفي لا سيليكسيون ديال هذاك لو تراسي. باش ناكتيفي لا سيليكسيون ديالو تندير كونترول اونطري. هي تاكتيفات لا سيليكسيون ولا
qui est une forme que j'ai utilisée avec l'outil de sélection. غادي خصني ضروري متى تكون عندي واحد لا sélection je dois préparer son propre calque. Voilà, انا درت لها لو كالك ديالها ودابا هاد لو كالك هو اللي يمكن لي نعمرو. alors pour remplir avec la couleur ديال premier plan قلنا تنديرو alt supprimer et la couleur ديال l'arrière plan contrôle supprimer وباش نحيد لا sélection ديالي تندير contrôle D. d'accord وهنايا يمكن لي نديبلاسي لا فورم ديالي selon le besoin ديالي. d'accord donc je supprime هاد لو كالك وهنايا كيف قلت لكم قبيله هنا c'est avec l'option tracé. هاد المره donc l'option tracé يمكن لي نخدمها على لي فون كاملين. d'accord وهنايا غنمشيو نخدمو avec les pixels. هنايا لي بيكسل يعني نعزلو بيكسل ها هي ريكتونغل ديالي ولاحظوا معايا بالنسبه لي بيكسل غير جو تراس اوتوماتيكمون تعطينا لا كولور وتحطها ليا في لو كالك اللي انا واقف فوق منه. داكوغ الوغ افون دو تراسي دونك ما يمكنليش نديبلاسي هذا باسكو الي فيرويي دونك كونترول الت زد جانول غادي نمشي نوجد نوفو كالك عاد نتراسي. فوالا اوتي ديبلاسمون ديبلاسي لاحظتيو. الوغ قبل تراسي خصني نوجدها ونمشي ناكتيفي نوفو كالك. هنايا لا خصني نوجد نوفو كالك عاد ندير سي افيك لي بيكسل مي لو بلوز امبورطون هو لوبسيون فورم. نسوبريمي هاد لو كالك مثال ناخد لوبسيون فورم انها تتسهل عليا المأموريه انني ندير اولا لا لارجور لا هوتور بلو بوزوان ديالي وندير لو فون دو كولور لو كونتور ديالو و لو تيب دو كونتور هو كاينين عندي هنايا لي تيب دو كونتور. باغ اكزومبل انا عندي غنمشي نتراسي اون فورم بحال هكذا. لاحظتيو بان هيا il prépare son propre calque. هذا هو لافونتاج ونديبلاسيه افيك لوتي دو ديبلاسمون. داكور ونجي لهنايا افيك لوتي دو ديبلاسمون ومن بعد نرجع هنا. لاحظتوا لا با دي زوبسيون ديال هاد الريكتونغ ما بقاش تبان ليا. باش يمكن ليها تبان ليا هذه طريقه سهله ومهله. دونك غادي نجي لهنايا ونكليكي في لوتي وتعاود افيشي لي زوبسيون ديالو نمشي ندير هنايا لو كونتور افيك دي بوينتيي او بيان افيك دي بوين ونزيد في لا طاي ديالهم باغ اكزومبل. داكور ولا بهذا الشكل ديال لي تيغي. داكور دونك هنايا لي ديفيرون تيب ديال لو كونتور اللي قلنا سوا يكون ا ليكستيريور سوا يكون اونتر لانتيريور و ليكستيريور سوا فيغ لانتيريور بحال الشكل هكا. دونك هادو ان شاء الله نشوفهم في لو ديتاي في دوطخ زيكزامبل ان شاء الله. دونك عندنا هنايا هاد لوتي كاين دو تيب دوتي كاين باغيت ماجيك وكاين اوتي دو سيليكسيون رابيد. الوغ كل واحد فاش نحتاجو نستعملوه. اول حاجه غادي نمشي نامبورتي اون ايماج غندير فيشي امبورتي وغادي نمشيو باغ اكزومبل ناخدو اون ايماج ناخدو هادي باغ اكزومبل. دونك جو فاليد لامبورطاسيون ديالها نمشي ندير واحد لا كولور في لاغيير بلون نديرها بالروج الت سوبريمي كونترول دي. الوغ هنايا عندي لا كولور في لو بلون. لاحظتيو كلشي في لو بلون عندي هنايا. الوغ بغيت نحيد هاد لو بلون في هاد الحاله تنستعمل لا باغيت ماجيك. جو كليك باردون نمشي نتحط في لو كالك ديالي كونترول دي هنايا تحط في لو كالك ديالي اللي غنخدم عليه ها هو. جو كليك لاحظتيو دار ليا لا سيليكسيون ديريكتومون ودار ليا لا سيليكسيون ديال لو بلون وخصني سوبريمي باش يعطيني جوست ليماج سون هذاك لو بلون. الوغ فوالا غنوريكم ان اوتر استيوس باش نسوبريمي. جو كليك سور لو بوطون سوبريمي ما غاديش يبغي يسوبريمي ليا. داكوغ علاش؟ دونك باسكو voilà, on va lire impossible d'effectuer cette opération car vous ne pouvez pas modifier directement objet dynamique. Effectivement, le calque ديالي il est protégé بهاد l'icône اللي عندي هنايا وهنو تنسميهم لي calque objet dynamique. Donc هذا c'est un calque objet dynamique. باش ما يبقاش objet dynamique تنكليك avec le bouton droit
وتندير ليه بيكسيليزي لو كالك. هاهي مشات هذيك اللي كون لي عندي هنايا. لا بغيت نعاود نردها تندير بوطون دغوا، ها هي كونفيرتير اون اوبجي ديناميك وتعطيني هاد ليكون وما تيمكنليش نسوبريمي اي حاجه فيه ولا نمحيها فيه. داكور. لا خديت باغ اكزومبل كونترول دي، خديت لاغوم وبغيت نمحي فيه شي حاجه، لاحظتي تعطيني هاد العلامه بمعنى انتردي نمسح في واحد ليماج اللي هي اوبجي ديناميك. دونك في هاد الحاله خصني باش يمكن لي نمسح تندير بيكسيليزي لو كالك، هو عاد عطاني يمكن لي نمسح. فوالا انا تنمسح فيها. دونك كونترول ال زد ردها كيف كانت، وغادي نمشي ندير لها بيكسيليزي لو كالك وناخذ الباغيت ماجيك. دونك الباغيت ماجيك تنستعملوها ملي تكون عندي واحد لا كولور اوني بلونش ولا نوار ولا غير كولور وحده. داكور. لو بلون افيك لو بوطون سوبريمي تنسوبريميها، كونترول دي وفوالا هو عندي لو موديل ديالي يمكن ليا نديبلاسيه ونستعملو في لوندغوا اللي بغيت. كونترول تي الا بغيت نصغر لهم لا طاي ولا نكبرها ونبرك على شيفت. نوبلي با دو كليكي سور شيفت. فوالا اي جو فاليد. فوالا دونك هنايا فوالا. دونك ها هو لو موديل ديالي. هنايا استعملنا الباكيت ماجيك. لا بغيت نستعمل اوتي دو سيليكسيون رابيد. وقتاش نستعمل اوتي دو سيليكسيون رابيد؟ فوالا نمشيو نديرو فيشي امبورتي، فيشي امبورتي ونجيبو هادي. فوالا نكبرها شويه جو فاليد. لاحظوا معايا ما كاينش عندي هنايا لو بلون. داكور. مي انا بغيت نسيليكسيوني جوست هادو بوحديتهم. الوغ باش نسيليكسيونهم تناخذ لوتي دو سيليكسيون رابيد. وبطبيعه الحال نوبلي با هنايا لا بغيتو تزيدو في لا طاي ليبيسور ديال هذا. لاحظتوا لا سيليكسيون ديالي هي تبان لوتي في الكيرسور، هيا كبيره هنايا في لا طاي ديالها. داكور. دونك هنايا غندير لا سيليكسيون ديالي، ندوز على هاد لي كولور. فوالا لاحظتوا اي ملي تلقى واحد لا كولور مشابهه تي سيليكسيونيها. وهنايا لا فورم ديالي شويه لا طاي ديالها كبيره، غنصغرها بحال شكل هكذا باش يمكن ليا نمشي دوطخ زوندغوا. داكور. فوالا. الوغ هنايا بغيت نسوبريمي هادوك لي هو كي vers l'extérieur. غنمشي نبيكسيليزي لو كالك ديالي et je veux intervertir la sélection vers l'extérieur باش نسوبريمي هذيك لا بارتي. سينو يمكن لي ندير كونترول سي. شوفوا معايا او نيفو ديال لي كالك غندير كونترول سي كونترول في. ها هو نحيد لو هادي، هو عطاها ليا بحال شكل هكا. داكور. انا جو في لا فير دون اوتر مانيير باش كوم سا تعرفوا. فوالا نديرو بيكسيليزي لو كالك، تعرفوا كيفاش تعاملوا مع فوتوشوب. بيكسيليزي لو كالك. لا سيليكسيون شاده لي هادو بغيت نسوبريمي فيغ ليكستيريور. غنمشي ندير سيليكسيون انترفيرتير لا سيليكسيون اللي هي لو راكورسي ديالها كونترول شيفت اي. فوالا هي خرجت لي ليكستيريور وحيدت هذاك لوبجي ديناميك جي سوبريمي. فوالا كونترول دي. لوتي دو ديبلاسمون on déplace l'image ديالي في هاد لوندغوا باغ اكزومبل. فوالا. داكور. دونك بالنسبه لي زوتي دو سيليكسيون بحال اللي قلت لكم كاين دو تيب. هذا تعطيني لا سيليكسيون باغ اكزومبل نعاود ناخذ ان اوتر موديل. دونك امبورتي نشوف اون اوتر ايماج هنايا. فوالا نخدمو بهذه حتى هي جو فاليد. وهنايا ناخذ لا سيليكسيون بوطون droit بيكسيليزي لو كالك افيك لوتي دو سيليكسيون رابيد. هنا ما غاديش نستعملو باغيط ماجيك. لاحظتوا هانتوما الا استعملت الباغيط ماجيك شوفي فا سيليكسيوني بحال هاد الشكل هكذا. لا سيليكسيون هكذا ما تتنفعش لان انا عندي بليزيور كولور. لو انها كانت اونتوري بلو بلون يمكن لي نستعمل باغيط ماجيك. داكور. كونترول دي بور دي سيليكسيون. نحيد هاد لا سيليكسيون وانا نمشي ناخذ لوتي دو سيليكسيون رابيد. هيا راه لاحظتوا لو نون ديالو اوتي دو سيليكسيون رابيد. فوالا ونجي نسيليكسيوني جوست هاد لي بوم ديالي بحال هكذا. لاحظتوا انا غادي وتنكبر في لا سيليكسيون. سي باغ اكزومبل لا سيليكسيون ديالي الديباس تنبرك على الت. هانتوما لاحظتوا في قلب هذاك الدواره كاين واحد لي سين بلوس تنبرك على الت
غتعطيني واحد لو سين موان ونسوستري هاد لا سيليكسيون. فوالا انا برك مازال على الت. فوالا هنا كذلك. هنا مازال برك على الت. داكوغ. وهنا نصغر شويه من لو رون ديالي من هنا باش ندخل في هاد لابارتي، ولكن انا برك على الت. الت جو سوستري. Voilà. J'intervertir la sélection, CTRL SHIFT I. Et je supprime. CTRL T. Voilà. D'accord? Donc il vient de déplacer Home, l'endroit les brides, et CTRL T. On a تنوجد في la fiche ديالي ولا في اللاير ديالي على حسب le besoin. D'accord? بحال الشكل هذا. هادو بالنسبة لهذا. Alors بالنسبة هنايا كاين 3 types d'outils. اللي هما كاين outil lasso polygonal, lasso magnétique. On va utiliser l'outil lasso. نديرو fichier importé. نديرو fichier importé, voilà. غنمشيو ناخدو par exemple هادو. Voilà, je vais réduire la taille ديالهم shift ou alt. لا درت shift je réduis la taille juste من côté واحد. يعني CTRL Z. بعدا importer. annuler. donc هنايا نديرو CTRL T ونعاود نكبرها. والله بغيت نصغرها من لي دو كوتي من لو من لو با ندير شيفت و الت. لاحظوا معايا شي كيفاش تجمع شيفت و الت باش تجمع ليا من لي دو كوتي. فوالا جو فاليد. الوغ بالنسبه هنايا توجور باش يمكن نخدم في لو كالك ديالي ندير بيكسيليزي لو كالك. فوالا. وهنايا الا خديت لوتي لاسو، هاد لوتي لاسو العادي تيمكن لي ندير اون سيليكسيون سامبل بحال هاد الطريقه هكذا. ندور لا سوري ديالي. فوالا. كونترول سي كونترول في. فوالا. ناخد لي فورم ديالي بحال الشكل هكا. مي انا ما بغيتش هكذا، بغيت نحيد لي كولور ديالي بطريقه بروفيسيونيل. دونك جو سوبريم سا. فوالا. ونمشيو ناخدو لوتي لاسو بوليغونال. الوغ لوتي لاسو بوليغونال ها كيفاش يتعامل غادي نشوفو من بعد. ان اوتر اكزومبل تيتعامل هكذا ما فيهش لي كورب. فوالا. كونترول سي كونترول في. اوتي دو ديبلاسمون. فوالا عرفتيو بغيت نقطع شي حاجه ما فيهاش لي كورب جو سوبريم. وهنايا نمشيو ناخدو لوتي لاسو مانيتيك. جو في زومي كونترول بلس. فوالا. لاحظوا معايا لوتي لاسو مانيتيك كيفاش يتعامل. تيمشي من بين كولور و كولور. باغ اكزومبل جو في كليكي ايسي، غير كليك وحده وغنبقى غادي. هو جو كليك با دابا، انا غادي غير بلا سوري. تيتراسي ليا لو تراساج مع لا كولور ديال لا بوند ديالي و لو بلون. فوالا جي تيرميني. كونترول سي كونترول في. هنايا افيك لوتي دو ديبلاسمون لاحظتيو كيفاش قطعتها بطريقه فاسيل و غابيد. داكوغ. الوغ هنايا تيمكن ليا نعزل لوتي ديالي دو سيليكسيون سولون لو بوزوان ديالي. كونترول دي ولا كونترول زد. فوالا. دونك هنايا باسكو علاش عطاني هاد العلامه هادي اونجستري، باسكو هنايا تشونجات ليا لا لونغ. عافاكم ردوا البال، الا درتي كونترول زد وكانت العربيه عندنا هنايا راه غادي بزاف تيغلطوا وتيديروا نو وتيتسد ليه الفيشي بلا ما اونجستري. الوغ هو راه طلب منك هنايا اسكو فو فولي اونجستري هاد لو فيشي هذا. داكوغ. في هاد الحاله نديرو انولي اون شونجي لا لونغ arabe en français ندير alt shift. هاي عطاتني en anglais تا هي نبدلها alt shift عاوتاني تعطيني en français. جو سوبريم هاد لو كالك ديالي. هنايا غادي نمشيو ناخدو ان اوتر اوتي. رجعوا دونك هنا هادو هما شفنا كيفاش تعاملنا بهم. الوغ نمشي ناخد لوتي دو سيليكسيون باغيت ماجيك.
Voilà, baguette magique. Je clique sur le blanc avec la tolérance دائما 32. Voilà, لاحظتوا بأن la tolérance 32 تعطيني بزاف شويه ديال لا سيليكسيون ديال هاد لو فيغ وهاد لي زيلمون هكذا. سي باغ اكزومبل انا زدت في لا توليرونس كونترول دي باش نحيد لا سيليكسيون وغادي نمشي ندير هنا باغ اكزومبل 50 نكتبو 50 لوتي دو ديبلاسمون فوالا ونمشي نعاود ندير لا سيليكسيون ديالي ولاحظوا معايا نقصات ليا شويه لا سيليكسيون داكوغ نعاود نزيد في لا توليرونس كونترول دي ونزيد في لا توليرونس نديرو باغ اكزومبل 70 جو تاب اونطري ونسيليكسيوني لو بلون هاو عاود نقص ليا وخلى ليا جوست هذيك لا كولور فيرت اللي بغيت انايا داكوغ كل ما كبرت في لا توليرونس كل ما لا سيليكسيون باغ اكزومبل نمشي نصغروها نديرو 20 كونترول دي 20 جو تاب اونطري لاحظوا معايا شفتيو خلى هيا هنايا بلا كولور ماشي بلونش بزاف وهنا كذلك وهادو حتى هما سيليكسيوناو داكوغ دونك غندير كونترول دي وردو لا توليرونس ديالنا باغ اكزومبل 75 نكليكي هاو عطاني جوست لا كولور فيرت ونمشي نسوبريمي لو بوطون ديالي بحال هكا اي كونترول دي بور ديسيليكسيوني داكوغ هادو راه بغيت نخلي ديك لومبر ديالهم ما بغيتش نخلي ديك لومبر ديالهم تيمكن ليا هنايا ندير افيك لاغوم ونيت نعرفوا كيفاش نتعاملوا افيك لاغوم هنايا ونسوبريمي هادو نمحيهم افيك لاغوم ديالي بيان سور انا راه في لو كالك ديالهم هنايا خصني نعرف كيفاش نتعامل افيك لا سوغي الا كان لو رون ديالي شويه كبير تيمكن ليا لو ديامتر ديالو اولا ليبيسور نقص من لا طاي دونك هنايا نخليه شويه كبير باش نشوفوا كيفاش نتعاملوا دونك فوالا قلنا لا غوم يمكن ليا نقومي نابورت كلون فوالا فوالا كونترول موان دونك يمكن ليا هادي نديبلاسيهم في هاد لوندروا بحال شكل هكذا فوالا بحال شكل هكذا يجو فاليد داكوغ هنايا شفنا كيفاش نستعملو بالنسبه لا بيبيت هنا باغ اكزومبل عندي واحد لا كولور عجبتني فيرت هنايا وبغيت نديرها هي في لو فون تناخذ لا بيبيت تنجي نبيكي لا كولور من هنايا هاي طلعت عندي هنايا ولا هاد لا كولور هاي طلعت عندي هنايا ونرجع لاغيير بلون ديالي وندير الت سوبريمي تعطيني هاد لا كولور داكوغ باسكو جي بيكي افيك لوتي بيبيت لان كاينين دوطر زوتي نخدمو بهم ان شاء الله من بعد دابا جوست اون فوا جوست لا باز داكوغ وهنايا بالنسبه لي كولور ديالي تيمكن لي انفيرسيهم دونك يمكن لي انفيرسيهم بهاد لي دو فلاش لو بلو اللي اون بروميي بلون وهاد لا كولور روز تولي اون اريير بلون داكوغ وباش نعمر افيك لا كولور بروميي بلون قلنا الت سوبريمي نمشي ناخذ اون كولور هاد لو جون باغ اكزومبل كليكي بلا بيبيت هو تخرج ليا غتشونجي لي هاد لو بلو ها هو تشونجا وندير الت سوبريمي كونترول دي داكوغ دونك سي لو رول دو لا بيبيت هنايا بالنسبه لو ركادراج ديال لو بلون دو طرافاي ديالي كله باغ اكزومبل يمكن لي هنايا نركادري اون بارتي ديال لو بلون دو طرافاي وهنايا لاحظوا معايا سوبريمي لي بيكسل هادي غنحاول نشرحها لكم في ان اوتر موديل فوالا نديرو فوالا جو في انولي هاد لاكسيون جو كليك على هاد لو بوطون وغادي نمشيو نديرو فيشي هاد المره ماشي امبورتي باش تفتح ليا في ان اوتر اونغلي نديرو فيشي اوفرير وغنمشيو ناخدو باغ اكزومبل اون ايماج بحال هادي جو فاليد هيا ليماج ديالي مي هنايا باغ اكزومبل انا بغيت نركادريها من هاد لوندروا بغيت نحيد هاد لابارتي من هاد لوندروا حتى لهاد لوندروا هاك دونك هنايا تنمشي نكليك على لوتي ركادراج وهنايا كاينين سوبريمي لي بيكسل غنخليها مكوشيه وغادي نصغر لو بلون دو طرافاي ديالي بحال هكذا فوالا اي جو تاب اونطري ou bien جو كليك على هاد في فوالا انا صغرت من لو بلون دو طرافاي ديالي داكوغ جو في انولي سا ولكن
هذوك لي بارتي اللي كاينين فيها ليكستيريور تسوبريماو باسكو كنكروشي لوبسيون سوبريمي كونترول ال زد جانيل نعاودو نرجعو لوتي روكادراج وهنايا جو في ديكوشي هادي غادي نصغر بحال هكذا دونك سي باغ اكزومبل طلب مني السيد انني نعاود نكادغي ونكبر شويه راني احتفظت بهذوك لي زيليمون ما سوبريميتهمش غادي نكليكي هكذا ونكبر شويه وبقى لي ليماج مازال تتبان دونك الله يرضي عليكم ردوا البال هاد النقطه هذه مهمه بزاف باسكو لا تصور انك كوشيتي هذه ودرتي طابيتي اونطري دونك تيتسوبريمي كلشي دونك في هذه الحاله impossible donc je tape entrée واخا نبغي نرجع هكذا دونك كلشي تسوبريماو ما تيبقاوش كاينين d'accord donc c'est l'outil recadrage et en même temps je vais annuler ça voilà هنايا هاد l'annulation تيمكن ليا هنايا باغ اكزومبل علاش انا باش بغيت نشرح لكم واحد لاباليت هيستوريك لان هذا نرجعوا لها من بعد هنايا باغ اكزومبل ها هي لاباليت هيستوريك هنايا تعطيني لي ديفيرون تيب باغ اكزومبل انا اونكادريت نعاود نونكادري جو تاب اونطري نعاود نونكادري فوالا في لاباليت هيستوريك او عطاني اونكادراج دو فوا لا بغيت نرجع ليماج ديالي بلا فورم ديستوريك ها هي ترد ليا ليماج كيف ما فتحات في لو ديبار دونك هاد لاباليت هيستوريك الا درت شي خطا يمكن لي نرجع بحال اللي تنقولوا مارش اريير يعني نرجع اللور حتى وانا تنرجع الا كنت شفت راسي بغيت نعاود نرجع من لو ديبار تنكليكي في هاد ليماج وتعطيني لو طرافاي ديالي من لو ديبار لو بانسو ديالي هنايا لا بيبيت شفنا هادي هنايا لو بانسو ديالي لو بانسو ديالي تيساعدني باش نكولوريي باغ اكزومبل اون بارتي من ليماج بغيت نكولوريي افيك لا كولور جون فوالا بلو جون وهنايا لي بروش هما تناخد لا فورم اللي بغيت داكور سولون لو بيزوان هنايا باغ اكزومبل ناخد هادي ونجي لهنايا ونزيد ليها في لاطاي دونك هنا هادشي غادي نديرو غير بطريقه عفويه وناخد لي فورم اللي بغيت انايا على حسب البيزوان ديالي داكور نمشي ناخد هاد هادي وهنا لاحظوا معايا نمشي نزيد ليها في لاطاي ونشونجي لا كولور داكور سي لو بانسو ديالي داكور هنايا ما غاديش نزيدو نشرحوه بلو ديتاي دونك مازال نشوفوهم دوطخ زيكزومبل لي بانسو ديالنا داكور دونك هنايا رجع ليماج ديالي دوريجين ها هو الشيء لاحظتي وانا بقى راجع مارشايات بحال هكذا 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 وانا غادي حتى نوصل ليماج دوريجين دونك عندي هنايا لي فورم ديستوريك هما هادو اللي كنا تنشوفو هاد لوتي فورم ديستوريك هنايا هادو لي زوتي اللي يصلحوا لينا ان شاء الله ملي نبغيو نديرو لو نيتواياج دان فيزاج لوتي طومبون او بيان باغ اكزومبل لوتي كوريكتور غادي نشوفو كيفاش نتعاملوا معاهم فهاد دونك باغ اكزومبل انا نعطيكم على سبيل المثال غير هاد لوتي بياس لا خديت هاد ليماج ديالي وسيليكسيونيتيها افيك لوتي بياس وديبلاسيتها لهاد لوندروا فوالا فوالا دونك يعني مشات هذيك ليماج ديالي دون مانيير ديفينيتيف مي هادشي غادي نشوفوه ان شاء الله ملي نبغيو نديرو لو نيتواياج دان فيزاج في اون اوتر ليسون ان شاء الله لوتي طومبون لا ميم شوز حتى هو باغ اكزومبل لوتي طومبون انا ما بغيتش هاد العود هذا باغ اكزومبل هاد العود ما بغيتوش دونك اش غادي ندير نجي لهنايا نزيد في لاطاي افيك لا دورتي تكون زيرو ونزيد في ليبيسور نمشي لهنايا فوالا ونجي ناخد اون بارتي من هاد لا كولور فيرت ندير الت ها هو جو في لا ريكوبيي كوم سا ونجي لهنايا لاحظتيو وكاين واحد لو سين بلوس راه تيبان تما يعني تيبين لي بان لا بارتي ديال لو فير اللي تناخدها داكوغ ما يبقاش يبان لينا هذاك العود باغ اكزومبل نعتبرو انه مقطع من تما داكوغ دونك اش درت خديت اون بارتي من هنايا جي لي ريكوبيي وهنايا غلفت بها هاد لا بارتي هادي سي لو رول ديال لوتي طومبون لا غوم
لا غوم الا كانت عندي لو كالك ديالي هنايا هنا بالنسبه الا كان اوبجي ديناميك ما يمكنليش نقومي دونك هنا تنقومي و تياخذ لي لا كولور ديال لاغير بلون داكوغ دونك كونترول الت زد لو بو دو بانتور لو بو دو بانتور هو اللي شفنا قبيله باغ اكزومبل نمشي ندير اون فورم نوجد واحد لا فورم ديالي بحال هكذا وندير نوفو كالك وناخذ لو بو ونمشي نعمر افيك هاد لا كولور روز كوم سا فوالا كونترول دي l'outil de déplacement نديبلاسيها بحال هاد الشكل هكا داكوغ يمكن لي نجيب نكتب فوق منها لو تكست ديالي لا بغيت داكوغ بالنسبه هادي جو في كونترول الت زد جانيل كونترول الت زد باش نحيد لا سيليكسيون كونترول دي فوالا وعندي موراها لا غوم قلنا راه لا غوم باش يمكن لي نستعمل لا غوم سوبريمي هاد لو كالك لا غوم هنايا دونك هنايا هضرنا على لا غوم هنايا كاين لوتي دونسيتي موان دونسيتي بلس اوتي ايبونج هذا غنمشي نزيد في لو ديامتر غادي نشوفوا ليفي ديال لوتي دونسيتي هنايا اوتي دونسيتي افيك لو سين موان دونك هنايا لاحظوا معايا تتزيدني في ليكليراج ديال ليماج ديالي l'outil densité couleur densité avec le signe plus هنايا نزيد في لا طاي avec point d'exclamation يمكن لي نزيد في لا طاي بلا ما نمشي لهنايا هنا ou bien les deux points اللي كاينين في الكلافيي تنصغر لا طاي outil point l'outil هنايا le clavier point d'exclamation le bouton avec point d'exclamation j'augmente le diamètre les deux points اللي حداها في الكلافيي je diminue le diamètre هنا لاحظوا معايا تنفونسي لا كولور باغ اكزومبل سي هاد لا بارتي بغيتها تكون سومبر سادير ما ضربش فيها الضوء بحال هاد الشكل هكا داكوغ هنايا لوتي ايبونج حتى هي تقريبا لا ميم شوز هنايا تعطيني واحد ليفي ديال لا سومبريتي بحال هاد الشكل هكذا تتولي ليماج ديالي كوم سي لي سومبر غنمشي نرجعو ليماج ديالنا لا سورس لاحظوا معايا هانتا يمكن لي نرجع صغير ولكن انا بغيت ليماج ديالي سورس فوالا كليكي في هادي غنمشي ناخدو هذا اوتي غوت دو هادي اوتي غوت دو نمشي نزيد في لو ديامتر افيك بوين ديكسكلاماسيون يعني تترد ليا ليماج ديالي بحال لي مضببه شويه فوالا لاحظوا معايا نمشي لهنا هذا العود هذا عرفتيو شو كيولى مضبب داكوغ هنايا رجع ليماج source outil netteté donc هنايا تشوفوا معايا التفاعل كتولي نت هنايا راه ردينا ليماج ديالنا من لو ديبار وهنا لاحظوا معايا تولي تضوي ليماج ديالنا شوف ليكليراج غيتزاد فيها يعني الا كان عندنا واحد الفيزاج بغيت نردو ضوي شوف هاد لي بوين كيطلعوا وشعلوا كثر داكوغ نرجعو ليماج سورس ديالنا وغنمشيو ناخدو اوتي بوين دونك باغ اكزومبل نزيد في لو ديامتر هذا بغيت نديفورمي شويه في لومبلاسمون ديالو فوالا لاحظتيو باغ اكزومبل بحال هاد الشكل هكذا يمكن لي نميع واحد لوندغوا بشكل اللي بغيت انايا باغ اكزومبل نجي لهنايا داكوغ دونك ان شاء الله هادو من بعد نخدمو فيهم في دوطر زيكزومبل باغ اكزومبل نقولو هاد التفاحة بدات اما تتخماج اما بدات تتخسر ولا شي حاجه داكوغ دونك نرجعو ليماج سورس ديالنا هي هادي ها هو مشى كاع لي زيليمون اللي كانوا فيها لوتي تكست بيان سور لوتي تكست سي اسهل ما يكون هنا باغ اكزومبل بغيت نكتب هنايا لاحظوا معايا لا بقيت واقف في هاد لو كالك وكليكيت افيك لوتي تكست غيعطيه ليا فوق لو ريكتونغل جون اوتي تكست جو كليك او عطاه لي هنا صافي دير كوا صافي دير شاك كالك كنت واقف فوق منه تعطيني لوتي تكست فوق منه دونك باغ اكزومبل جو في كونترول زد جو في انيلي سوبريمي هذاك لو كالك وغنمشي نكليكي في لو ديرني كالك يعني فيما تبغيو تحطوا شي حاجه دائما تبلاصاو عفاكم في لو ديرني كالك ناخذ لوتي تكست وهنايا غنكتبوا باغ اكزومبل اورانج
et esthétique et pomme. Orange et pomme, par exemple. Donc باش نشونجي لا كولور ديالهم هنا لاحظتيو بان ملي بغيت نكتب خديت لوتي تكست غير كليكيت ديك الساعه وتنكتب انايا الشكل اللي بغيت انايا جو سوبريم هاد لو كالك داكوغ بغيت نشونجي له لا كولور علاش انا وريت لكم بان غير جو كليك ويمكن لي نكتب ولكن ما يمكنليش يردني لا زون ديالي اللي بغيت دونك يبقى غادي في لين دغوات داكوغ انا نشرح لكم ديتاي قضيه لوتي تكست دونك هنايا بغيت نشونجي له لا كولور ديالو جو في دوبل كليك وهنايا نردو لا كولور نوار باغ اكزومبل فوالا دوبل كليك في لو تي ولكن انايا بغيت ندير لو تكست ديالي ويبقى ليا فواحد لا زون دو تكست دونك في هذه الحاله تنطراسي زون دو تكست بحال هكذا بغيتو ما يخرجش ليا على هذا لو تكست داكوغ ونمشي لهنا نصغر من لا طاي ديال لو تكست ديالي باغ اكزومبل غادي نديرو 30 ونبدا نكتب باغ اكزومبل دونك اون فوا هانتا تلاحظوا معايا غيرجع للسطر لاحظتوا معايا بان الانترلينياج هنايا كبير بزاف دونك كيف قلنا بان لاحظتوا لو تكست ديالنا هنايا جا ليسباس اونتر لي لين كبير بزاف في هذه الحاله غادي نمشيو ناخذوا ندخلوا لباليت كاركتير وتلقاو بان اونتر لي لين كبيره بزاف نمشيو نصغروها بحال شكل هكذا وغادي يبداو يتجمعوا لي لين بحال هكذا يمكن ليا نصغرها هنايا اون كليكون اغوش او بيان يمكن ليا نزيد هكذا في لي فالور نكتب هنا باغ اكزومبل 80 ولا نديرو 60 جو تاب اونتر فوالا وتيصغر ليا لي لين وهنا الا بغيت نعاود نكمل لو تكست ديالي تنمشي لباليت كالك جو في دوبل كليك وهنا تيمكن ليا فوالا لاحظتيو داكوغ ويرجع للسطر في لوندغوا اللي بغيت انايا داكوغ ويبقى لو تكست ديالي ليميتي على حسب لا زون دو تكست اللي تراسيت انايا داكوغ دونك هنا جو في سوبريمي هاد لو كالك ديالي وغنمشيو ناخدو هاد المره لا بلوم لا ميم شوز حتى هي بحال لي فورم هنايا يمكن لي نخدم افيك لوبسيون فورم هادي وتعطيني نطراسي لا فورم ديالي على حسب لو بيزوان ديالي لاحظتيو تكريا ليها سون بروبر كالك نمشي نحيد لو فون ونطراسي غير لا بلوم تعطيني افيك طونجونت فوالا بحال هادشكل هكذا وهنا تيمكن ليا عاد نعمر لا فورم ديالها باش ما بغيت في لي كولور ديالي ندير كولور روز بحال هكذا دونك ناخذ لوتي دو ديبلاسمون اون ديبلاسي لا فورم ديالي حسب لو بيزوان ديالي دونك سي لوتي بلوم ولوتي بلوم حتى هي يمكن لي نخدم هنايا افيك تراسي يمكن لي نخدم افيك بيكسل دونك سي باغ اكزومبل حنا خديناها افيك تراسي لوتي بلوم افيك تراسي غادي نكليكي هكذا لاحظتيو معايا il n'a pas créé son propre calque تحطات ليا في لو كالك فين حطيت هاد لا فورم هادي دونك هنا في هاد الحاله غادي ندير كونترول الت زد جو في انولي سا وغنمشي ندير نوفو كالك وعاد نطراسي لا فورم ديالي avec l'option tracer je ferme لاحظتيو حدا لا بلوم عطاني واحد لو بوتي رون ça veut dire il va fermer le tracé فوالا دونك هذا باش يمكن لي نعمرو خصني اكتيفي لا سيليكسيون ديالو داكوغ ما يمكنليش نجي ندير الت سوبريمي في هاد لا فورم الا درت الت سوبريمي يعمر ليا لو كالك كامل لاحظوا معايا انا غادي نديرها الت سوبريمي عمر ليا لو كالك كامل دونك كونترول زد غادي ناكتيفي لا سيليكسيون ديالو باش كونترول اونطري لو راكورسي ديالها هو كونترول اونطري انا اكتيفيت لا سيليكسيون عاد ندير الت سوبريمي كونترول دي avec l'outil de déplacement يمكن لي نديبلاسي لا فورم ديالي بحال هكا داكوغ اي جو سوبريم
داكوغ دونك هنايا بالنسبه لي فورم ديالي هما شفنا كيفاش نخدموهم افيك لا بلوم لان لا بلوم انها تتساعدني باغ اكزومبل غادي نمشي نعاود ناخذها ونخدم افيك فورم ها هي ونعاود نطراسي جو فيغ مون طراسي فوالا بحال هكا باغ اكزومبل انا وجدت لا فورم ديالي بحال شكل هكذا ولكن غنديبلاسيها ومن بعد قالوا لي بغينا نبدلوا لها لا فورم ديالها وي تنمشيو ناخذوا كاين عندي لا فليش اوتي دو سيليكسيون تراسي اوتي دو سيليكسيون ديريكت ناخذوا لا فليش نوار تنأكتيفي بها لي بوين ومن بعد تناخذ لا سيليكسيون افيك لا فليش بلونش اللي هي اوتي دو سيليكسيون ديريكت ونمشي باغ اكزومبل اون فا شوازيغ هاد لو بوين تنسيليكسيونيه بهاد الطريقه هكذا ها هو اللي ولا بقى سيليكسيوني ونديبلاسيه بوحديتو ويعطيني لا فورم ديالي بالشكل اللي بغيت انايا دونك هنا فوالا افيك لا فليش بلونش ومن بعد لوتي دو ديبلاسمون باش نفاليدي لا ترانسفورماسيون ديالي فوالا بحال الشكل هكا داكوغ يمكن لينا نديسيني ولا لاحظتيو هنايا الا كملنا راه نقدروا نوصلوا ان وازو فورما دان وازو داكوغ وهنايا عندي هاد لي فورم شفناهم قبيله ولكن كاينين دوطخ فورم هنايا تيتسموا لي فورم بيرسوناليزي نمشيو ندخلوا لهنايا ها هو راه كاين عندي لي طرافو ديالي هما كاينين هنا وهنا تنديبلاصيهم نخدموا في هاد لو بلان دو طرافاي وناخذ عندي هنايا لي فورم ليبر باغ اكزومبل في هاد لي فورم ليبر كاين عندي هنايا باغ اكزومبل الوازو وناخذو افيك لوبسيون فورم ونطراسيه افيك شيفت فوالا لوتي دو ديبلاسمون ونمشي نحيد ليه لو كونتور هنايا نرجع لي فورم ديالي نحيد ليه لو كونتور با دو كونتور باش يعطيه ليا بحال هاد الشكل هكا لا بغيت نشونجي له لا كولور ديالو ندير هنايا هكذا لوتي ديالي ونمشي لهنايا وندير له لا كولور بلونش داكوغ اوتي دو ديبلاسمون ونديبلاسي الموديل ديالي بحال هكا اوكي دونك هنايا هاد لي فورم ليبر راه موجودين كاينين بزاف منهم سي باغ اكزومبل ما كانوش عندكم كلهم افيشين داكوغ سبحان الله عاد انستاليتي فوتوشوب من جديد وما كانوش كلهم عندكم انستالين في هاد الحالات يمكن لك تاخذ تكليك على هاد لو بوطون دو بارامتراج ودير توت وغادي يعطيهم لكم من دير توت عفاك il faut faire ajouter ما ديرش اوكي داكوغ غادير اجوتي ويزيدهم لك كلهم عندك هنايا داكوغ انا ديجا ماجوتيهم داكوغ دونك وهنايا لا بغيتي تاخذ عوض توت يمكن لك تاخذ دوطخ اوبسيون هنايا هاد لا بارتي هادي لي فورم اللي بغيتي اوكي دونك هنايا لوتي دو ديبلاسمون وهنا تنديبلاسي هاد لا فورم ديالي بحال هكا عندي لوت هذا زوم لو زوم لا كليكي لا خديت لوتي زوم يمكن لي نزومي بحال الشكل هكذا ولا برك على الت يعطيني لو سين موان بور ديزومي دونك كيف قلنا كونترول بلس بور زومي كونترول موان بور ديزومي داكوغ ولا درت كونترول لا خديت باغ اكزومبل انا عندي لوتي دو ديبلاسمون ودرت كونترول اسباس كونترول اسباس تيعطيني لوتي زوم تنزومي ونحيد يديم كونترول اسباس وترد ليا لوتي دو ديبلاسمون ولكن لا درت كونترول اسباس و الت تعطيني لي سين موان بور ديزومي نحيد يديم الت تعطيني لو زوم بلس دونك كونترول اسباس بور زومي افون ولا درت كونترول الت اسباس بور زومي اريير داكوغ غنمشيو نديرو هنايا زوم بلس داكوغ وتيمكن لي افيك لوتي دو ديبلاسمون افيك لا غوليت هنايا لا بركت على الت لا بركت على الت يعطيني نزومي افون لا غوليت اون افون ولا غوليت اون اريير باش نديزومي اون اريير وانا برك على الت داكوغ انا دابا تنديزومي افيك لا غوليت ديال لا سوري وانا برك على الت وتندور لا غوليت دوفون وتعطيني لو زوم بلس داكوغ هنايا باغ اكزومبل نمشي ندير لو زوم بلس هنايا باغ اكزومبل عندي لا مان تتساعدني باش نديبلاسي
نديبلاسي لو بلون دو ترافاي ديالي باش يبقى يبان ليا كامل. الوغ لا باغ اكزومبل انا عندي لوتي دو ديبلاسمون وبغيت نبرك نجيب ناكتيفي لا مان، تنبرك على لا بار ديسباس وتعطيني لا مان، نحيد يدي من لا بار ديسباس تعطيني لوتي دو ديبلاسمون باش نديبلاسي هذا. داكوغ اسباس لا مان نديبلاسي espace la main. D'accord, هذه pour intervertir les couleurs وهذه pour faire les couleurs par défaut. غادي ندير جو كليك على هادو تعطيني les couleurs par défaut. فوالا وهذه باش انفيرسي les couleurs. وهنا باغ اكزومبل ندير كونترول موان. باغ اكزومبل انا معايا لو كليون عندي هنايا مود فونيتر ستاندار اللي هو هذا اللي تتشوفوا، حيت انا ملي تندير فيشي نوفو دوكيمون داكور درت نوفو دوكيمون جو لو فيغ او هازار، انا ضروري ننزل بابي انترناسيونال جو فاليد، ها هو تخرج ليا هنايا، ها هو لي زوتر طرافو انو لي بلون دو طرافي اللي خدام فيهم. داكور دونك هنايا جو في فيرمي هذا بلا ما نسجلو فوالا، وهنايا ناخذ لوطر شوا مود بلان ايكرون افيك لو منيو. لي منيو هما هادو، غنكليك على مود بلان ايكرون ها هو عطاه ليا افيك منيو نسدها لي. داكوغ دونك نمشاو لي منيو ديالنا كاملين وصغرهم ليا، مي انا ما بغيتش لو كليون يشوف هاد لي زيليمون، تنمشي ندير مود بلان ايكرون سون منيو بلان ايكرون فوالا، تتوري لو كليون كونترول بلس فوالا، تتوري لو طرافاي اللي هو تيكون جالس حداك باغ اكزومبل انت تتشرح له وهو خدام في انت خدام في الموديل ديالك. داكوغ هنايا غنديرو ايشارب باش نخرجو من هاد لو مود، وهو عطاني لو مود ستاندار اللي هو تيبان مكوشي هنا افيك هاد لو بوان. نرجعو لهاد الموديل ديالنا، تتبان لي عندي هنايا اوتي دو سيليكسيون، هادي تتخدم افيك لو بانسو. فوالا نمشيو لو كالك، وهنايا لاحظتوا بان اللي هي كولوريي بلو روج ترونسبارون هي اللي بغيت انا نسيليكسيوني، سي تنسميوه لو مود دو، هنايا لو مود دو، هنايا دو سيليكسيون، هنا لو مود ماسك. داكوغ لو مود ستاندار دونك جاكتيف ها هو دار ليا لا سيليكسيون ديالي بحال الشكل هكا. داكوغ سي افيك لو بانسو باش تنخدمو بهذا. داكوغ دونك هنايا لا كولور، سي باغ اكزومبل انا ديباسيت بلا كولور ديالي تنانفيرسي لي كولور ديالي هنايا. دونك هنايا هنا ديباسيت لا كولور، تناخد لا كولور بلونش باش نعاود درت لا سيليكسيون ديالي اللي ديباسات. داكوغ هنا لو نوار جو ديباس نبين لا سيليكسيون، لاحظتوا مشات حتى لهاد لا بارتي، نعاود ناكتيفي هذا وندير لو بلون ونمسح، تسمى لو مود ماسك. فوالا مي حنايا تنستعملو لي زوتي دو سيليكسيون سي ميو احسن من هاد لو مود ماسك، باسكو هذا il faut bien savoir maîtriser la souris باش ندوز avec douceur من هاد لا بارتي هادي باش ندير لا سيليكسيون ديالي. داكوغ دونك هنايا كيف لاحظتوا بانني درت لو تور على لا بار دي زوتي وشفنا كاع لي زوتي كيفاش يمكن لينا نخدمو بهم سور فوتوشوب. الوغ بالنسبه لي انا فوتوشوب راه ساهل غير تبعوا لي كو ديالي ان شاء الله، وتنتمنى تكونوا باغمي لي زابوني ديالي، والتشجيعات ديالكم بلايك ولا كان شي كومونتير خليوه ليا في صندوق الوصف. داكوغ وما بقى لي الا نقول لكم تبارك الله عليكم الى الدرس القادم ان شاء الله.